Donc on passe à l'exercice 16. Donc je n'ai donc un système bien manivelle. La vitesse de rotation ou bien la fréquence de rotation de 1 يعني la manivelle par rapport au repère 0 par rapport ou bien le bras ديالك كيدور ب 2500 tours par minute. مزيان. Déterminer la force d'inertie sur le piston, la force اللي تابليكات على هذا le piston si sa masse كتساوي 0.3 kg la valeur A 5000 tours par minute 5000 tours par minute. مزيان. دونك برومييرمون غادي نحسبوها في 2500 ثم نحسبوها في 5000. لي دوني عندي لا ماس ديال هذا 0.3 كيلوغرام، ثم عندي لو غايون او ا ديال لا مانيفيل كيساوي 41 ملم، ثم ا بي كيساوي 132 ملم. اتونسيون بور كالكيلي هاد لا فورس هادي لا فورس دينيرسي كنعرفوا ان لا فورس دينيرسي كتساوي موان لا ماس فوا لاكسيليراسيون. دونك اون شيرش ا كالكيلي برومييرمون لاكسيليراسيون. غير هو واحد الملاحظه ان في السيستيم ديال مانيفيل soit la vitesse, soit la position, soit l'accélération, ils sont instantanés. يعني في كل instant. إلا تبدلات تيتا راه لا بوزيسيون ديال هذا غيتبدل. دونك حنا اون فيكس لا بوزيسيون بحال هكا، يعني فاش غيكون تيتا كيساوي 45 درجة اي اون شيرش ا كالكيلي لاكسيليراسيون في هذا الاتجاه هذا، يعني لاكسيليراسيون ديال 45 درجة. شنو غادي خصنا؟ غادي خصوني لي زيكواسيون دو اوريغ دو موفمون كنا ديجا في دون لو شابيتر د لا ديناميك. شنو قلنا؟ ان x2b ou bien x2t هي شنو؟ هي لو غايون ار او ا فاكتور دو كوسينيس تيتا زائد لا راسين او كاري دو ك او كاري موان سينيس او كاري تيتا. شنو هي ك؟ هي لا لونغور ا بي ديفيزي على او ا. الا مشيتي حسبتو لا ديريفي ديال هادي غتخرجوا منها لا فيتاس، غتلقى لا فيتاس كتساوي اوميغا ار. علاش؟ حيت اوميغا هي تيتا، اوميغا تي هي تيتا. يعني الا ديفيزيتي الا درتي لا ديريفي ديال هادي غتعوض هنا اوميغا تي، غدير لا ديريفي غتخرج اوميغا تخرج على برا كامله. صافي. دونك ها هي لا فيتاس غتخرج لكم بهاد القيمه هادي. دونك موا اوميغا ار فاكتور دو سينوس تيتا بلس سينوس دو تيتا ديفيزي على 2 فوا راسين كاري كا او كاري موان سينوس او كاري دو تيتا. اونسويت الا درتو لاكسيليراسيون ديال هادي غتخرجوا لا ديريفي ديال هادي غتخرجوا بها لاكسيليراسيون. دونك حنا اللي كيهمنا هنا في لي فور دو لينيرسي هي لاكسيليراسيون. شحال كتساوي لاكسيليراسيون؟ سي موان اوميغا او كاري فوا ار عامل لي كوسينوس تيتا بلس كوسينوس دو تيتا ديفيزي على راسين كاري كا او كاري موان سينوس او كاري تيتا بلس سينوس او كاري دو تيتا على 4 راسين كا او كاري موان سينوس او كاري تيتا لو تو اس 3. مزيان. سوا بغيتو ديرو راسين بحال هكا، سوا بغيتو ديرو 3 على 2، سوا بغيتو تخرجو اس 3 على برا، اللي بغيتو بحال. دونك دابا حنا ليكواسيون اللي كتهمني هي هادي. شنو غادي ندير لهاد ليكواسيون هادي؟ تو سامبلومون غنمشي ندير لابليكاسيون نيميريك ونخلي تيتا هي 45 درجة. لا كونديسيون اللي خاصكم تردوا ليها البال ان الا حسبتي تيتا اتونسيون تيتا الي اون دوغري. اتونسيون في لي كالكيلاتريس اميتر لي زونغل اون دوغري ماشي اون غادي. دونك الا درتو لابليكاسيون نيميريك عندي اوميغا ديجا عندي 2500 في ان، دونك 2 بي ان ديفيزي على 60، دونك هي 2 بي فوا 2500 ديفيزي على 60 لو تو او كاري موان فوا ار سي 41 فوا 10 puissance moins 3 باش نحولوها للمتر عامل لي اش كوسينوس دو 45 بلس كوسينوس دو 2 فوا 45 اللي هي 90 وكوسينوس 90 كيساوي 0. دونك هاد لو تيرم هذا كلشي غادي يمشي تيغال 0 زائد سينوس كاري دو 2 فوا 45 يعني ديال 90 هي 1 مقسوم على 4 عامل له هاد التيرم هذا وتحسب في الاخر شنو غادي تلقى ان لاكسيلاسيون دو تي كيساوي 2010 متر بار سكوند او كاري. دونك اوتوماتيكمون l'effort de l'inertie كيساوي موان لا ماس فوا لاكسيليراسيون. الا درتي لا ماس ضربتيها غيعطيك اش. دونك الا درنا لابليكاسيون نيميريك 0.3 فوا 2010 غتعطيك l'effort de l'inertie كيساوي موان 603 نيوتن. دابا قال لي لا فالور ا 5000، دونك 5000 نعوضها في بلاصه ان. دونك غناخد نفس ليكواسيون غنعوض 5000 هنايا. شنو هي 2500 فوا 2. سيبوزون حنا هاد 2 خرجناها على هنا، دونك 2 à la puissance de 2 c'est 4. دونك غتخرج 4 هنا. دونك لاكسيليراسيون في لانستون 2500 بيان في لا فالور 2500 غتعطيك 2010 وديال 500 هي هادي نيت ولكن مضروب في 4. علاش؟ حيت خرجناها على برا. دونك اوتوماتيكمون غتلقى ان ليفور دو لينيرسي في 5000 tours par minute هي 4 فوا ليفور دو لينيرسي ديال 2500. دونك سو كي امبليك كو اف اي كيساوي 4 مضروب في هادي اللي هي ناقص 2412 نيوتن.